Salut mes amours, j'espère تكونوا bien. انا لاباس الحمد لله. Alors مع حبيباتي العميرات تاوعي، اليوم جيتكم في فيديو شباب بزاف واللي تحتاجوه نتوما parce que vraiment راكو تطيحوا في هاد الغلطات بزاف. هاد الغلطه اللي راكو تطيحوا فيها هي اللي راها خلتكم ما عندكمش قيمة في حياة الناس، هي انك تجري مور الناس ولا تحاولي ترضي الناس ولا تقلعي من روحك وتزيدي في الناس ولا تضغطي على روحك باش الناس يكونوا مرتاحين، باش الناس ما يهربوش من حياتك، باش يبغيوك، باش ما تقعديش وحدك. الله أكبر، الله أكبر. كي تخافي من الوحده، كي تخافي انتي من الوحدة ça y est، رايحين الناس يستغلوك، يديروا اي حاجة باه هما ما غاديش تخسريهم. عارفين نقطة الضعف تاعك، ça y est، كي يعرفوا نقطة الضعف تاعك، le point faible تاعك، هي ça y est ولاو يضغطوا عليك، يديروا لك اي حاجة باه نتيا شغل c'est bon، ça y est يعرفوا باللي نتيا انسانه ما تقدرش تعيش وحدها. شوفي حبيبتي، من هذا المنبر رايحة نقول لك اللي بغى يقعد مرحبا به، نفرشوا له ونطيبوا له ونفرحوا معاه المهم، واللي بغى يروح انا ما نحكمهاش في حياتي. اللي بغى يروح الله يسهل عليه، اللي بغى يروح نحله 10 بيبان ماشي غير باب. صاي حبيبتي، نحله 10 بيبان ونخرجه ونزغرت له وندير له النقافات والله يسهل عليك حبيبي. صاي حبيبتي، انا حتى واحد ما يقعد في حياتي اذا كان يستغلني. انا الناس اللي تستغلني ما عندي ما ندير بيهم، الناس اللي تستغل طيبتي ما عندي ما ندير بيهم. شوفي، كي تكوني مثلا انسان جاي يطلب منك حاجة وانتي هذيك الحاجة انت ما تقدريش ديريها، اذا درتيها رايحة تحسي روحك ماشي à l'aise ولا ما عندكش الوقت، ما عندكش le temps، ولا ما عندكش le moral باه ديري هذيك الحاجه، je sais pas quoi. المهم انتي تروحي تقولي له وين نديرها غير juste باه ما يزعفش ولا باه ما تخسريش. انا شو انا حاجة مانيش قاده نديرها نقول لك non بكل سهوله. عجبك الحال صح، ما عجبكش الحال الله يسهل عليك. اصلا اذا هذاك الانسان ما عجبهش الحال اعرفي انه من الاول استغلالي، من الاول شغل راه كي راه دايرك في حياته مصلحه. parce que الانسان، شوفي، par exemple ماماك، ياك ماماك jamais تكون دايرتك في حياتها مصلحه، فئة قليله. اذا انت مثلا قلتي لها لا، شحال من خطرات نكونوا عيانين نقولوا لما مثلا تقول لك خرجي معايا، تقولي لها لا، ولا غادي تزعف منك، c'est bon ما تجيش تهضر معاك وتخرج من حياتنا ماماك، parce que ماهيش دايرتك مصلحه. فهمتوا البنات؟ c'est pour ça الناس اللي يزعفوا من الراحة تاعك ولا يزعفوا من القرار تاعك ولا يزعفوا من الحدود تاعك الله يسهل عليهم. انا ما تقعدش في حياتي باش كما نقولوا تستغلني، باش تستغل الطيبة تاعي. لا حبيبتي، شوفوا، خصكم تتعلموا حاجة واللي اذا تعلمتيها رايحة شوفوا هاد الناس كاع تستغناي عليهم وتعيشي وحدك. ça y est، هي انك ما تكرهيش الوحده. الوحدة شابه والله يا البنات، العزلة ما كاش كيفها. شو مانيش نقول لكم اقعدوا كي المهابيل وحدكم، لا، بصح ما تخالطوش الناس لدرجة انكم توليو ما تقدوش تعيشوا وحدكم. خصك تتعلمي تخرجي تتقهواي وحدك، خصك تتعلمي. كاين عباد بلي ما تقدرش تخرج تتقهوى وحدها، كاين اللي ما تقدرش تخرج تشري كاش قش وحدها، non، تقول لك ندي معايا صاحبتي باه تشوف لي القش هذاك الا يجيني. لا، تعلمي انه تختاري حاجة اللي تعجبك انت ماشي اللي تعجب الناس. منا تبدا النقاط، منا تبدا قوة الشخصية. الا نتيا حاجة تكوني مقتنعة بها انت واللي ما عجبهاش الله يسهل عليه. نتيا اللبسه تختاريها ليك وتعجبك وإلا تقتنعي بها وإلا تفهمي باللي إلا تتعلمي انه تخرجي وتتقهوي وحدك، تتعلمي انه تخرجي تحوسي وحدك باش ما تخافيش من خسارة الناس، وباش اصلا اذا جا نهار وخسرتيهم ولا غدروك ما رايحاش تنضري وما رايحاش تطيحي وما رايحاش تبرسي. Alors هادو هما النصائح اللي نعطيهم لكم اليوم ونتمنى يكونوا عجبوكم، واذا عجبوكم خليوا لي commentaire شباب حلو. كيفكم يا الزينات يا العميرات؟ ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ومازال كاين نصائح بزاف يهموكم، c'est pour ça ديروا لي j'aime، commentaire، باه يخرجوا لكم les vidéos تاوعي. Bisous، bye bye.